بفضل رب العالمين وصلتنا حاوية دواوين موديلات تركي. تعال تقرب يمي، تعال يابا، تعال صور لي هذا البيجي ابو اليد المقوسه، هذا الاسباني رصاص الكتان. تعال يمي، تعال ركز لي عليه. هذا كلش حلو، الخامة مالته طبعا مرمري، 11 نفر، المقعد مالته رقم بلوك اسود، الاسفنج مميز اول. ومو بس هيك، حتى الجسر اللي جوا المقعد على عرضه، طبعا قنفات كبار على عرضه، والزبون يجي يحق له يفتح الخام ويشوف. ركز على هذا البيجي كتان، هذا الجويتي المشيف، هذا موديل القرش الماروني. تعال يمي، تعال الرصاصي، يلا تقدم. هذا الاسباني الرصاصي الفيلي، الرصاصي التركوازي، الكتان هذا الكوبوي. هذا الرصاصي، هذا الكتان، موديل اسباني. شوف اليده، ركز لي على اليده مهمة. 10 مقاعد. طبعا المقعد بلوك اسود، الرقم مالته، الخشبة عريضة جوا المقعد، والزبون يجي يحق له يفتح الخام ويشوف. تعال.